ب10 الله يقبلها، تقبلها وزير الشباب والرياضه، تقبلها انت على نفسك. هاي كراسيك. هاي العالم ما راضي على الموضوع. امشي. بطاقة ب10 ليش؟ شنو سببها ليش؟ شو؟ وزير الشباب والرياضه. هذا باوعه، هذا شوف هذا الملعب. شو كرسي بعد مكسور، شو كرسي؟ كله مكسره. هذا الملعب باعوا وزارة الشباب والرياضة، شوفوه. يلا قاعد رجال، وينك؟ تعال شوف هاي المهزله. هاي البطاقة ب 15,000. يلا تفضل، وزيد عليك لسه ب 20، ب 15. شوف. تعال. والله ما صاير. يا عيني على الزوراء. الله، هذا العشق، هذا النوارد. يقول لك عندنا بلد احسن مهاجم بالبلد، عندنا بلد، عندنا بلد. طبعا. طبعا نوارس هذول عشق. جيد. والجمعه. بس اليوم كنا عراق. اي، اليوم كنا عراق. الجويه، الزوراء، الشرطه، الطلبه، كلها عراق. ثبت موعدنا، وان شاء الله ماكلين 2-1 الجويه. حلو حلو، الجماهير الان.